يوسف قطبي، مسؤول الحياة المدرسية بمعهد مارجوريل. كما كتشوفوا اليوم الاساتذة او انهم ينظموا هاد المقابلة من اجل يعني الرجوع بالايام الخوالي، وان شاء الله تكون مقابله يسودها طابع الندية وتكون الروح الرياضية. كما كتشوفوا الاساتذة من جميع الفئات العمرية غيحضروا اليوم وغادي يحاول انهم يحققوا نتيجة، والاهم هي الروح الرياضية. شكرا. المقابلة كانت مزيانه، كانوا اللعابه من التسخينات كانوا مزيانين. اول ماتش ان شاء الله تعاود شي ماتش مزيان، يكون الاساتذة en bonne forme. جينا اليوم غنحيدوا العيا، ان شاء الله باذن الله تكون المقابلة الجاية احسن ان شاء الله. كنشكروا الاستاذ يوسف على هذه المبادرة هذه اللي جمعت الاساتذة هذا، ودرنا هذا النشاط الرياضي في هذه الامسيه الرمضانية، وكنشكروا كاع الطاقم التقني بما فيهم السي الافريقي والسي المهدي اساتذة ماجوريل، والاساتذه ديال ماجوريل كاينين لهيه هنا وهيه هنا لهيه داخل القسم وداخل الملعب، فهمتي؟ بادره حسنه في هذا ال mois ديال رمضان. صراحة هاد البادرة خصها تتكرر، لان عشنا واحد الاوقات اللي مزيانه، ما صراحة ما تنساش من الذاكرة ديالنا وما سهيناش كما خلا الاستاذ سعيد.